السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة موضوعنا عن الكلاميديا. النهاردة هنعرف إيه هي الكلاميديا، هنعرف إيه هي الأعراض بتاعتها، إيه هي المضاعفات، إيه هي طرق العلاج، إيه هي عوامل الخطر وأسبابه، إيه هي إزاي بنشخص حالات الكلاميديا، ازاي بنعمل وقاية عشان ما نصابش بالكلاميديا. طيب، بالنسبة للكلاميديا في بعض الدول العربية بنسميها المتذثرة، ودي جرثومة بتشبه الفيروس لكنها هي بكتيريا. هذه الجرثومة ممكن تؤدي إلى مرض التراكوما اللي هو بيصيب العين بالتهابات، وممكن تؤدي إلى العمى. أيضا ممكن تصيب الجهاز التناسلي وخصوصا مجرى البول، وممكن تؤدي إلى التهابات في قناة فالوب عند النساء، وممكن تؤدي إلى العقم. فترة حضانة هذا الميكروب حوالي من 10 ل 20 يوم. في بعض الأحيان هذه الجرثومة بتؤدي إلى نزول صديد من مجرى البول وآلام شديدة في الحوض عند النساء. نحب نعرف ايه هي انواع الكلاميديا او المتدثرة. في منها اسمها المتدثرة الحصرية، وهي كلاميديا تراكوماتيس، ودي اللي احنا بنقول عليها بتسبب التهاب في العينين، وخصوصا التهاب الملتحمة، وتؤدي الى تراكوما. في بعض الأحيان ممكن تؤدي إلى التهاب رئوي أو التهاب في المسالك البولية. في نوع تاني اسمه المتذثرة الببغائية، ودي ممكن تصيب الطيور، ونادرا ما تصيب الإنسان بالتهاب رئوي، خصوصا الناس اللي بتتعامل مع الطيور. أيضا في المتدثرة للالتهاب الرئوي، دي أيضا بتسبب التهاب في المسالك الهوائية، اسمها كلاميديا نيمونياي، ودي بتؤدي إلى التهابات رئوية. طيب، ناخد فكرة إيه هي أعراض الكلاميديا. ألم عند التبول، ألم أسفل البطن، إفرازات من مجرى البول، إفرازات صديدية على الملابس الداخلية في الصباح عند الرجال. المشكلة الرئيسية عند النساء ان هم ما بيشعروش بأي أعراض، ودي طبعا الخطورة بتاعة الكلاميديا. لكن في بعض الأحيان ممكن تؤدي إلى التهابات وألم في الحوض، وده بنسميه pelvic inflammatory disease. لكن ممكن تؤدي إلى العقم عند السيدات، أو ممكن تؤدي إلى الحمل خارج الرحم. إيه هي أسباب وعوامل الخطر؟ هذه الجرثومة بتنتقل عن طريق الجنس، وبالتالي هي ممكن تنتقل من الزوج للزوجة والعكس، وبالتالي ممكن تؤدي إلى التهابات في عنق الرحم، أو التهابات في مجرى البول، أو التهابات في الحوض. احنا بنرجع عوامل الخطر إلى ممارسة الجنس قبل سن 25 سنة، أو لو حد بيمارس الجنس مع أكتر من شريك، أو بيمارس الجنس مع سيدات غرب غير زوجته، وما بيلتزمش بالعازل الواقي. طبعا لو هو عنده أمراض جنسية أخرى، ده بيشجع أكتر على حدوث مرض الكلاميديا. وزي ما قلنا مضاعفاتها التهاب في الحوض، والعقم، والحمل خارج الرحم، وأيضا آلام المفاصل ومتلازمة رايتر. والمتلازمة دي أساسا بتصيب المفاصل بآلام شديدة. تشخيصها، احنا بنعتبر التشخيص مهم جدا، لأن هي في صعوبة في تشخيصها، وبنعتمد على الاختبارات المصلية، الأجسام المضادة في الدم، عشان نقدر نعرف إذا كان عندك كلاميديا ولا لأ. وفي بعض الأحيان بناخد مساحات أو عينات من عنق الرحم، أو من المهبل، أو من مجرى البول،
نفحصها، وفي مزارع مخصصة لاكتشاف الكلاميديا، على اساس ان احنا نعرف اذا كنت انت مصاب او انت مصابة بالكلاميديا ولا لا. بالنسبة للعلاج ده احنا بنعتمد على المضادات الحيوية زي التتراسيكلين، زي الاريثروميسين، وبندي فترة كافية حوالي 10 ايام، وبالتالي هذه الحبوب بتتاخد عن طريق الفم. مهم جدا ان احنا نكمل العلاج حسب استشارة الطبيب، ونلتزم بتكملة العلاج، لان لو ما التزمناش هتستمر معانا الكلاميديا وممكن تؤدي الى مضاعفات زي ما ذكرنا. طيب ايضا بالنسبة لفترة العلاج يفضل عدم ممارسة الجنس مع الشريك، مع الزوج او الزوجة، عشان نضمن ان كلا الطرفين ما يحصلوش اصابة، وان يتاخد العلاج بحيث ان ما نعديش الطرف الاخر. ايضا بالنسبة للاضرار اللي حصلت من المرض، زي مثلا ضيق في قناة فالوب، دي من الصعوبة علاج هذه المضاعفات، وبالتالي يفضل طبعا العلاج المبكر والوقاية من الكلاميديا عشان ما يحصلش عقم او مشاكل في قناة فالوب. طيب الوقاية هي عبارة عن ممارسة الجنس الآمن، ايضا تجنب ممارسة الجنس مع اكتر من شريك، الخضوع للفحوصات الدورية، ولو احنا شكينا ان انت عندك كلاميديا يبقى لازم تروح للدكتور، ولازم ان الدكتور يطلب التحاليل اللازمة بحيث ان احنا نطمن انك انت ما عندكش الكلاميديا. نلاحظ ان السيدات بالذات ما بيشعروش بأي أعراض في معظم الحالات. بعض النساء بيشعر بإفرازات غير عادية من المهبل، بعض الرجال بيشعر بإفرازات من القضيب أو من المستقيم في حالات الرجال اللي هم بيمارسوا الشذوذ. النساء بتعاني من ألم في البطن أو نزيف أثناء أو بعد ممارسة الجنس، والنزيف ما بين الدورة الشهرية. بعض الرجال أيضا بيعاني من ألم وتورم في الخصيتين، لكن معظم الحالات بتعاني من ألم أثناء التبول. أيضا مهم جدا بالنسبة للكلاميديا إن احنا نبقى عارفين هل ده مرض خطير ولا لأ. هو خطورته إن أساسا ما بيبانش أو صعب اكتشافه، وبالتالي في معظم الأحوال وخصوصا عند السيدات ما بيتمش اكتشافه. بيحصل في بعض الأحيان عند السيدات حكة في المهبل، ألم في الحوض، نزيف بعد ممارسة الجنس. كل الحاجات دي هي الأعراض دي بتلفت نظر السيدات إن ممكن يكون في التهابات، وبالتالي الدكتور ممكن يشك إن هي ممكن تكون عندها كلاميديا، وبالتالي بيعمل الاختبارات والفحوصات اللازمة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.